أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا مواهب درون أحمد القصلان وفوريو النقران بكنفان تلقلان عدراو دولجين تقرون الدلان قدوم بتاسما للاون أسكالان شام يوسف النفان وانيو جيك تتاو ديقم ويدقوت بسو حضرا مراك سخاوي سويت زين ولي العراق قدوان سنقرون بزوقاچو مراك بنوراچو بلتو جنبرنا براك كونون هلا بكا ولساچو يمتا اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا مولانا محمد صلى الله على محمد صلى الله جاء وغيبت له معنا ونعند خبر نسمنا تفتو يسنو ما يسمى برا مدرياتشو ياتاو دارنا دنبر عبد الكريم جلي يا شيخ الأكبر نامر عبد الكريم الجزائر واتاو ما ناوني وانيو قلم سايسب مايد يا غوث الوفانا وسيدي محمد لجوا علينا يا نقصو صمدي بلجنة يا طيباون أحمد قرآن أقرأت معنا ونعتتا اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم حبيب رب العالمين صلى الله على محمد دم يا قداب يا مدد طلاي شمس الدين بكرنا وبغوصية وانقلاي بكلم بمعنى وهنا كل بلاي بسر برمتو كل هنا ولاي نافت ابو الحسن وعند قرأته يوم تمعنا وقد الججا سمان احمد بن ادريس دم وغوص السمان محمد المكذوب من غني عثمان مصطفى البكرنا نهدل سليمان ابو راعينا وبيتي وبذبا بيتاتا اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد صلى الله على محمد صلى الله دم بمعنى وانزل قوي لقسو يا بلان يا تتان غيب تدقسو شريف عبد العزيز او غربي نقسو تيجاني او كونون بنور يدقسو حاضر يا الله لا وريا شون يا عارف ولا تاتك بقدر يوم يسمون تمعنا ويصدر يتافت دمار يرقان دندر عند جواهر لا سقط لم يقدر ناركم ورياچو قلم يا ست اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى سيدنا مولانا محمد صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم حبيب رب العالمين حبيبي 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 يا جتاچم قدرا يا متاو قدرغو بقرص دباباي غيب لاي تترغو فايتمرتبت لجبراو تدارغو سنت غوري اسلمان تزالاي تدارغو تزانيا مانداندون تيكتنا متا اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم
أنا أنبياء ملايكة ممتنا بمكتات يشوق عبلاجة ولا ساجة ومقوتات أرواح قار نداجة ولا صار قواجة عين الزاج قاية جميلة فتات جبريل قدام سرى ولون ميتاو تزام بالا جبريل أزان أرقو فايدو يتقدان اندمار اندرقو زلقو تقويبات حضر لاي تمرقو قودن جاب قرلي ترقص ولون في تنطرقو أحمد ولون قون ليعدل الزاستا اللهم صل سيدنا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم عجب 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 جبريل أذان أرقو صفون قد قدو ليلا وانت ما لفتاتكنا قد وإقامة أرقو إقامة أرقو سالفوت هلونا سقدو قردون تايناچو چرسو سقدو يا غني زاغنيو يا تام يا انكناتا سجود وبكانا يا محمد بر تكبت لباچو يا حضراو قنبر هلوم يا غنيو يا زمعبر يتا واللي شكرت ألف دنبر بإعجاز بمقام يتعدلوتاو تزات تكل يا كراماو منبر أنت قد تقاجو يا نورو ما تبربر يتاو سفروا بتكم مولا معبر يا ودس والله أنا حمد واتو دنبر بلفظ ما تعفت بمعنى يا متى اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم أنا جبا معنى وكلماته يقرما اللي أمتوت يتوچاچن ولا أقودوني أدامتوت شعورون كما جاو اند تقامتوت يا زواري ثم بلقو يند سمتوت تطهوتاچو تنشو يحطو سنة وبكانا يا محمد سراجي ملايكا رسلاتوت يا خلعون والراجي سلام تتقللت يمي بالو معراجي النور مولات تملايكا والراجي روح النهقارون وسلم لا إله وتا اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم سماي دجاف درسو أبن روح نكرنيا جبريل قفت له تعلقكم برنيا جبريل نيبل له يزبون درنيا ما انقرنا نراجعون أتبربرنيا نحمر قارنيا له أرحب والمداو روحنا لو نوينا الله يلا كبت لاوت نويلاونا يتعجب يتبارك يا حضر الرفرف بقرم مقبابت تساتو يتبالم قطرم يسكابت أسلو السم أسلو بجوم بلطو لم يتتاو اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم أنا وانبلو قيتاون جبريل قارا قبو نادمنا قيو سفرا وباتا قبو يزور يا وارواح كلهم بمسقبو قراو بمرابو قيو بمسقبو يا قانيو يا سرساو يا نيو يا سقطاو
أنسي مرحبا له يا صالح لجي يا صالح نبي بانت راك برجي أنت بالكم كلن نادي بيعتا وجي يا تفاي نبرا ودار وانا هجي قالت يبزع له حد نستاتاو تزا جبريل قارا هدونا ودلاي عيسان يحيانا يونس زانياو سماي لاي بزانياو يوسفن ملكون ووالاي بزانياو إدرسن لسون وسلاي روح جسمون سماي لا الله يا وتعالى اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا مولانا محمد صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم حبيب رب العالمين يا دواء قلبي يا ساكن طيبة يا بحر النجبة حبيبي